يابا وصل يومنا مازن ابو الزواجد. حبيبي ابو وسطن غالي وغالي. احلى مازن حبيب قلبي مشتاق لك هوايه. اشتاقت لك العافيه حبيبي انت والمتابعين مالك على راسي واحد واحد. هلا والله. حبيبي بشوف هنا مختار لي طابخ ما اعرف يا طابخ شنو. تقول لي وين احنا وين تريد تصعد بعد؟ شو الشغله هاي؟ اليوم وين مازن اليوم؟ وين طيب اليوم جوعان؟ عيد ميلاد رودي. هاي يابا عيد ميلاد رودي. يابا عيد ميلاد رودي وشوف وين يودونا. انا جايكم وانا اعرف وين نروح. اتفرنا احنا رايح جاي خرب الري. يلا بقوا يا شباب. حبيبي ايش قلت مازن؟ هاي تعطيني انت 5000 شطيك 5000؟ اي عراقي. روح ارجع لسجن روح ما تفيدنا انت. هذا رودي يجي ياخذنا مازن. حبيبي رودي عيد ميلاده اليوم. اي محمد لك عيب شباب بس نشوف لكم هاي الشبابيك شلون راح اخليها. طبعا راح اخليها من جوا ما اخليها من برا. هاي الاستديو افتح بيها. هي المفروض بالعكس تكون من هناك بس هناك ما راح اقدر من اسوي البرج بعد ما يكون عندي مكان اقدر اتحكم بها فسويتها من جوا. شلون اخذنا القياس مالت القياس اخذناه على الظهر هذا على الداخل ماله تشوفون. هسه خلينا نوضح لكم الصوره حتى تكون مبين. اوكي هذا العرض بالطول من هنا مو من الفوق لجوا بس هذا اللي تشوفوها طالعه اخذتها قياسها فراح اقصها هاي واخليها. من اخليها ايش راح يصير؟ راح تتقلب هاي الصوره فهاي الجوه الاقصف راح تدخل هنا والصباح راح تطلع هنا فاضرب بها البراغي منا ومن هنا يصير عندي ماشي. فبهاي الطريقه راح نقدر تصير الشباك بهذا الشكل واتحكم بها من جوا افتحها واسدها الشباك. اوكي يعني على الجو اذا تغير. فايش راح نسوي؟ الشباك راح نخليه من هاي الصفحه ونخلص من عندها وبعدين نسوي الصفحه الثانيه. تجيب بعد من ذولا لو اسويها بغير طريقه سيم هم نقدر نسويها. يعني اللي ما عنده يقدر يشتري يشوفها غاليه عليه اشوفكم طريقه اللخماس سيم هم تقدر تسويها بها. اوكي ابقوا يعني. اول شباك خلص شباب بهاي الطريقه يكون شوفوا هسه هذا مفتوح خلص بدا يدخل من عنده. فهذا شكلناه اخلص هاي خوش هو بدا يدخل منه. فنسوي الثاني نفس الجهه ماشي. بعد نسدش وقت ما نريد خليه مفتوح هسه حاليا. واخيرا شباب هاي خلصت هذه الشباك الاول وهذا الثاني هنا انا سويته بهذه الطريقه. احتمال اخلي له واحد هناك واثنين هنا لو احتمال بس اثنين هنا نخلي فيه الصفحه الاخرى ماشي. فهاي الطريقه مالتها صارت شباب ينسد الشباك زين يقدر يجي على النص بكيفك خلي شوي مايل خاف يجي مطر صفح لا يدخل هنا ماشي. فهاي خوش تهويه هسه حاليا لها. ونشكر الشباب طبعا اكيد اللي علقوا قالوا بس نسوي لك شبابيك فيها من فوق. يعني احترم رايكم وهذا الشيء كله صحيح بس انا قلت خلي اشوف شلون يكون الوضع لانه شفت الفتحات بيها من فوق هوايه فقلت خلي يداور هو بس الصراحه لانه هذا تشينكو حار ماشي. فبهاي الطريقه يكون احسن لهم. رعد من اريزونا قال لي بوكر قال لي واصل ترى هذا البرج كلش حار يكون تحياتنا لك رعد. فشوف بعدين شو اسوي له رعد هنا همينه احتمال هذا البسه فلين لزقه فلين بيه يمنع الحراره تجي من فوق. خلي نشوف الوضع شلون يصير. شغلته سهله فلين موجود كرتون اي شيء خلي له اذا استوجب الامر. فهاي حاليا اللي سويناه. طبعا شباب جبنا مازن هنا أنا شوفنا هذا المزرعه اللي نسوق من عندها نسيت اصور جوا الصراحه زين. انت بس شوفوا هنا صار مازن ورطنا مازن رودي جبتني من هناك هنا عم دشيل القواني احط لك اياها. احنا نوصل المطار طبعا جينا هنا بعد سوى بيها يقول لي ابو وستن ناخذ منها ابو وستن ناخذ منها. بالاخير يجي يقول لك واحد ليش غاليه هاي $100 هنا وهاي ب 80 وهالقواني على $50 و$40 تقول هي زين. هاي يمي بس شهر تروح كلها. شنو شهر انت اذا مو اسبوع هاي طارت زين. اجا ورطنا هنا اخذ هذا واخذ هذا واخذ هذا وادفع ابو وستن. يلا شنو باقي؟
صحف بوسطن لازم الكاميرا شنو العصافير هنا ودي؟ اللي يحلون العصافير الحلوة يا صباح ولا ما الضيافة هنا يقول شنو هاي ما حلوا اللي هذا عندنا مقلاوة هاي مال العراق شلون مازن شلون مال وجودكم بدول عمرك بس الجو عجبك الجو العراق يا جوال كان دكتور مازن هذا دكتور مازن كان مطار. شباب خوش كمية خشب جبنا ها أبو هسه راح تبني لك بيت قابل ولا نشتغل عدل ولا ما نشتغل بس راح نبلش شباب طبعا شوية الجو حار بس الحمد لله عندي براغي بعد ضيفة هنا جوا تشوفون هاي هنا هاي ثبتها كلها حتى تصير بصورة صحيحة نبلش نصعد الفريم ماشي اكو يعني شباب بس راح اصور لكم هناك وين وصلنا بس اشوف لكم هنا اللي دا يصير تعرفون هذا الخربطه اللي هنا صايره هاي قلت اخلصها الى عند اخلص ذاك البرج الاخير فايش راح يكون عندنا تعرفون هاي مال الابراج القديمه زين هاي تاج فنبدي اخليها هناك شغلتها سهله كلها جاهزه بس خلي لها بريان هنا بالحياطين وخلص ماشي فهاي من اخلص منها تروح وبعدين هاي كلها اصفيها ما بقي هنا كل شيء ما بقي بعد يعني زايد عندي احتمال اخليه قريب على الحائطه هنا شلون ما مخلي ذولا وافرغها هنا اخليها كلها فارغه تكون فورا ما خلصنا تعرفون على السريع تنظيف سريع هنا فهسه نشوف لكم وين وصل له حتى تشوفون طبعا هنا راح اخلي بعد من هذول البلتات هنا احتمال اخلي 2 لو احتمال اخلي 4 ما اعرف عاد وهم هنا اغلفها من فوق هذا اخليها طيور من تطلع توقف هنا احسن ما تكون بالطين ماشي وبعدين هناك الحشيشه هناك اذا ارادت تروح تلقط بكيفها فالبيبان هذول مال ذيك الابراج القديمه سويته برجان طبعا هسه اشرح لكم عليه بالضبط شوف هاي باب منا وباب منا خلصناهم ذولا فهذا الشغل اللي صار نرجع شويه شوفون ايش يصير ليش نسدد وقف نصور انت من تريد تنسد سويناها سلوب هيجي ينزل فسأقول لكم الغايه من عندها لويش سويناها سلوب هيجي تعرفون هاي القطر اللي كانت هنا الخايسه كلها شلتها فصار هذا هنا فراح اجيب بعد من هذا البلاستيك اللي يدخل من عنده شمس اخليه هنا ما راح اخليه خشب اكو بيه مظلل واكو بيه ما مظلل حتى الشمس تدخل البرج يكون بعد احسن بهالصوره لانه ليش؟ لانه الحائط بصفه ما راح تجي شمس منه ولا راح تجي شمس من هناك ولا راح تجي شمس منها فالشمس منين راح تكون عنده بس الصبح من تطلع منه تكون على البرج فالبرج هو شنو النزال مال 4 مترات فكلش يعني العمق مالته يعني 4 مترات كلش هوايه فالشمس ما راح تضرب راح تضرب بس بالبدايه هنا ماشي فايش راح اسوي هني اخلي هذول شو ما قلت لكم هذول السي ثرو احنا نقولها يعني البلاستيك هذول شفاف اخليها ادفعها هنا جوا هاي فالمي من يجي هنا يصعد فوق هاي الجديده وينزل بذيك ينزل هناك لو احتمال اخلي له فد للمي هاي القطر تروح طريقه تروح منا لو تروح من هناك شوف شلون يكون الوضع اذا استوجب له اقدر اخليه عندي مخليت مسافه من الجهه ذيك اوكي ف يعني 4 مترات كل زين شباب بس راح اخليه راح اخلي ترايش من هنا ومن هناك وهذا البنص هذا القاطع البنص راح نسوي بيه هذا بس نعزله على البرج الثاني ما نخلي كل شيء لا من هاي الجهه ولا من هاي الجهه عندنا هذولاك الشباب هذولاك وقتي على الخشب هذا بس لازم على مد من اخلي الخشب حتى لانه احنا مسوي ليفل حتى لا يتحرك لا هيك لا هيك زين فهي الغايه من عندها هذا ينشال وقتي هذا وهذا هم ينشال وقتي وعندك هذا هم ينشال وقتي هذول بس ارتب شوي ينلزم البرج يعني ياخذ قراره راسا نشيلهم هذول فيكون كل شيء بصوره صحيحه طبعا كلها ليفل هذول يعني ما قياس زايد قياس ناقص لا احنا نسوي شو ما قلت لكم سلوب على مود المي اوكي طبعا بعد هنا راح بمخلص اني هنا خلصنا الخشب خلص راح اخلي خشب بعد منا مثل ذولا تصعد
فيكون المسافة بيناتهم قريبة شوية تكون حتى لا يطلع صوت المعاكس. اوكي هنا راح يكون عندنا، هنا راح يكون عندنا، وهنا راح يكون عندنا. هذول اخلصهم ابدي اشكل من فوق، اقفل من فوق حتى اذا اجى مطر اقدر بعدني اشتغل يعني من جوا اذا صار عندي مجال. ماشي، فهذا الاساس خلص. اول شيء هو هذا المهم. وهاي الخشب شباب انا يمكن قلت لكم قبل هسه، ترى هذا الخشب هذا العرض ماله هذا مال بيوت، يبنون بيه بيوت يعني مو مال براجة. بس انا يعجبني اخذ هيك خشب حتى البرج يكون تكمه. يعني هسه هذا شو يسوي؟ غرفة نوم. شوف لكم انا هاي وقتي خليتهم شباب هذول، ها هذول وقتي. لان هاي تنسد من هنا، خليها فد معاكسه هنا اسدها، ولو احتمال اخلي لها سيم، احتمال اخلي لها سيم بس هنا واعوفها وذا تسد. هاي خلي ذولا ماشي. وهنا أنا اكيد يكون سيم فوق، تكون هاي فتحه لها. وهنا أنا ايش راح اسوي شباب؟ مو اخلي ذولا المعاكس هذا لي هنا واوقفها وامشي سيم من جوا، يعني التهويه تصير من فوق ومن هنا لي ورا ما راح اسوي بيها. هنا أنا راح اسوي بيها تهويه. هسه اقول لكم لويش. لحظه التليفون قد يتحرك بيدك ابو وسط اليوم، ولا منتبه حتى تصل التليفون ما اعرف ان شاء الله راح يطلع. هنا تعرفون الشبابيك اللي خليناها تمام، هذا الشبابيك، فما اريد اسدها بالمعاكس كلها اللي فوق على مود الهواء. فايش راح اسوي؟ راح اوصلها لي هنا، والباقي هذا اخليه مفتوح، يعني معاكسه اقدر اصعد بيها هنا ما تاثر عليه، ما يجيها مطر. اقدر اسوي لي هنا، اقدر اسوي لي هنا بكيفي، يعني اقدر اخليها مفتوحه كلها هم بكيفي. بس انا اريد اصعد خشب لي هنا حتى يكون منظره حلو وتصير تهويه كلها من فوق. هاي كل مغلفه اكثر شيء كلها من فوق، ما اتوقع اسويها فتحات من فوق. فاذا قدر اذا ردت اذا شفت الوضع، تعرفون مرات من يشتغل واحد بوقته يصعد الخشب يشوف مسافه، اذا يمشي لها سيم اذا استوجب الامر. اوكي، فيكون التيار الهواء هنا يكون بصوره صحيحه لها، وهنا التنفيذ من يكون لها بصوره صحيحه. وهذا العكس اللي بيناتها احتمال هذا همينه شو اسوي له؟ اصعد خشب لهنا وبقي هذا سيم من فوق. اوكي، حتى لا تختنق على البراجل، لانه العرض مالتها مو هوايه، متر وما اعرف ايش قد. زين، بنزال 4 مترات وشويه. اوكي، يقول عباك مطار، هاي الطياره تنزل هنا تنزل هنا وتروح هيك. ما عليت اكثر من السياج مال الجيران شباب على مود احسن يعني، فصار بهذا الشكل. من يخلص يكون غير شكل شباب. هنا انا قلت لكم الارضيه شو راح تكون حتى لا تصير طيانات، وحتى ما دخلتي البرج لا تكون طيانات، كل شيء تكون مرتب وحلو. ماشي، تعال شوف هاي الخايسه شلون كان صاره. واحنا بصغش قد متروسه بعد صاير بيها يا بس سويت ليش فلتت قبل. اعطونا رايكم شباب، ان شاء الله عجبكم الشغل. شباب هسه راح اسوي لكم الفرخات اللي عندنا هسه حاليا. عندك دول زوج، دول زوج على مترنقل على اليسرى. هاي قاعد هذا صغير، هي بدأت تبيض هسه. الزوج هنا عاملين مترنقل تك احمر. شوفوا لكم كل الشباب، هي بدأت تبيض هسه مرة ثانية. عندك هنا جوزي واحمر، هذول اللي عندنا موجودين. زين، كل ما اجيبهم ذولا هنا راح يصعدوا هنا حتى تقطع البيض هي. زين، ذولا زوج. ماشي، ذولا زوج ثالث حمر. ماشي، عندك هنا بيضة، ذولا زوج. عندنا هذا التكمر اللي اخو مات وقت صورناه لكم. تعال هنا هذا التكمر لي اسم بيضة مرة ثانية هي. هذا زوج عندنا هنا، ذاك هاي زوج عندنا موجود. هذا بنك عندك دولة شعلب حمر همينة، بنقو تراكي.
هذا بدرنك ثاني احمر، هذولاك صغار مو بعمرهم، وجوا هنا هذول اللي سحبتهم من الخانه بوقتها، تعرفون يعني بيضوا متاخر. هذا اللي موجود عندنا حاليا ماشي. فلوس صحتها زين الحمد لله والشكر. هاي تاخرت عندي شكريا ما بيضت، وهاي همينة اكو جو مطلع بس دك واحد ماشي. يلا شبابنا لهنا وننهي الفيديو وياكم، نجيكم فيديو جديد ان شاء الله. تحياتي.